السلام عليكم. معكم الأستاذ زياد البيوك. هشرح معكم الجزء الرابع من مفهوم ال Objects and the Classes. طبعا أمامنا في السلايد Instance Variables and Methods، بمعنى الداتا فيلد والميثود المرتبطة بالأوبجكتس وليس بالكلاس. Instance variables belong to a specific instance، بمعنى الداتا فيلد الخاصة بالأوبجكت بتنتمي إلى أوبجكت خاص. Instance methods are invoked by an instance of the class، والميثود اللي تابعة لأوبجكت معين بيتم استدعائها من خلال أوبجكت منبثق من الكلاس. بمعنى instance variables و instance method هي عبارة عن non-static data field و instance methods بمعنى non-static method، فبتكون تابعة لأوبجكت خاص وليس للكلاس ككل. Static variables, constants and methods. static variables بمعنى الداتا فيد الستاتيك، بحيث انها بتكون تابعة للكلاس وليس لأوبجكت معين. constants and methods بنفس الآلية. الستاتيك constants بتكون تابعة للكلاس وليس لميثود لأوبجكت معين، والستاتيك methods أيضا بتكون تابعة للكلاس وليس لأوبجكت معين أو مخصص. هنا بديني تعريف مبسط. طبعا حكينا سابقا انه لما اضيف keyword static للداتا فيلد او الميثود يطلق عليها static data field او static variables، ولما يتم اضافة static للميثود keyword static يطلق عليها static method. static variables او static data field are carried by all the instances of the class، بمعنى هي عبارة عن متغير حيكون مشترك بواسطة كل الأوبجكتس المنبثقة من الكلاس، بمعنى إنه بكون تابع للكلاس وليس لأوبجكت معين. أيضا static methods are not tied to a specific object. الستاتيك ميثود بتكونش مرتبطة بأوبجكت خاص لأنها بتكون تابعة للكلاس ككل. static constants are final variables shared by all the instances of the class. أيضا الستاتيك constants لو تم إضافة keyword static للconstants اللي يستخدم مع keyword final بتصبح مشترك لجميع الانستانس أو الأوبجكتس المنبثقة من الكلاس. هنا بحكي لي to declare static variables, constants and method use the static modifier. فقط نضيف طبعا هنا variables بمعنى الداتا فيلد، لأنه الداتا فيلد في الأصل هي عبارة عن التعريف متغيرات أو variables داخل الكلاس نفسه، فلما يتم إضافة للداتا فيلد static أو للconstants keyword static أو للميثود في تعريفها keyword static تصبح static variable و static constant و static methods. لكن إن لم يتم إضافة keyword static يطلق عليها اسم non-static variable أو non-static constants أو non-static methods، أو بمصطلح مرادف instance variables instance constants و instance methods. في المثال الموجود أمامنا class circle ذكرناه سابقا، وكان يحتوي طبعا هي رسمة UML زي ما احنا شايفين أمامنا. في عنا اسمها circle، في data field radius من نوع double. هنا تم إضافة data field أخرى اسمها number of objects من نوع integer. طبعا الراديوس زي ما احنا عارفين هو عبارة عن قيمة نصف القطر لكل دائرة. number of objects هيتم تخزين فيها عدد الأوبجكتس المنتشئة من class circle، بمعنى أول ما يتم إنشاء
الأوبجكت الأول ينضاف قيمة 1 للنمبر أوف أوبجكتس من خلال counter increment. عندما يتم إنشاء أوبجكت آخر أو ثاني سوف يتم إضافة أيضا number of objects هتصبح 2 وهكذا. بتلاحظوا إنه number of objects موجود لها underline. في اليوم الأندرلاين بمعنى إنه هذا الداتا فيلد static. إذا لم يوجد أسفل الداتا فيلد underline بمعنى أنه non static أو instance. طبعا radius تعتبر instance data field أو variable، لكن number of objects في مفهوم اليوم ال بمعنى static data field أو variables. الجزء الثالث في رسمة اليوم ال بتمثل الميثود get number of objects. هذه ميثود طبعا بترجع قيمة من نوع انتجر اللي هو عبارة عن number of objects، لكن طبعا ما دام موجود عندنا underline بنفهم انه هذه الميثود عبارة عن static. نيجي للget area. get area بترجع لي مساحة الدائرة، ترجع لي ايه قيمة من نوع دبل اللي بتمثل مساحة الدائرة. وطبعا ما دام الجيت اريا ما فيش فيها اندرلاين يبقى نون ستاتيك ميثود. طبعا بلس زي ما احنا حكينا سابقا هي بتمثل انها public ميثود. ان لم يوضع اي شيء the radius و number of objects و get number of objects بمعنى انه هدول الميثود باكج. طبعا في المثال الموجود أمامنا بنلاحظ إنه تم إنشاء 2 objects اللي هو circle 1 و circle 2. circle 1 بتحتوي على طبعا زي ما احنا عارفين الأوبجكتس دائما بيمثل الداتا فيلد with value. circle 1 يحتوي على radius قيمة 1 والنمبر of objects. circle 2 radius 5 والنمبر of objects وهكذا. بتلاحظوا انه number of objects يحتوي على خلية في الذاكرة أو بيتم تمثيله لأنه المتغير هو عبارة عن خلية في الذاكرة بتكون مشتركة لجميع الأوبجكتس المنتشئة، لكن الراديوس بكون له مكان في الذاكرة مستقل. لسيركل 1 له اللي هو ميموري موجودة في الذاكرة خاصة بسيركل 1، والراديوس في سيركل 2 أيضا له مكان آخر في الذاكرة بتخزن فيه قيمة 5، وذلك لأنه الراديوس نون ستاتيك. لكن النمبر اوف اوبجكتس لأنه تم تعريف عنها ستاتيك بمعنى أنه مكان في الذاكرة هيكون موحد ومشترك لجميع الاوبجكتس المنبثقة من هذه الكلاس. طبعا هناخد مثال ونوضح الكلام هذا، لكن قبل ما ابدأ بالمثال كيف احنا نعرف انه هذا الداتا فيلد ستاتيك او نون ستاتيك؟ بكل بساطة اذا كانت الداتا فيلد او هذا المتغير يحتوي على قيمة مشتركة لجميع الاوبجكتس المنبثقة من نفس الكلاس وجب تعريفه static. على سبيل المثال الباي، طبعا زي ما احنا عارفين انه الباي اللي هو عبارة عن قيمة ثابتة لا تتغير من اوبجكت ولا لآخر، ولذلك وجب تعريفها static. لكن لو اجينا للراديوس، الراديوس عبارة عن متغير بمثل نصف القطر الدائرة، وطبعا نصف قطر الدائرة بتغير من اوبجكت الى اخر، ولذلك وجب تعريفه انه يكون نون static لانه قيمة غير مشتركة لجميع الاوبجكتس. نوضح الكلام هذا بالمثال التالي. هنا بحكي لي using instance and class variables and method. هنا هيتم استخدام في هذا المثال instance and class variable and method، يعني variable data field instance بمعنى non static و class variable بمعنى static data field. أيضا instance method بمعنى method non static يعني تابع للأوبجكت، و class method بمعنى method static بتكون تابعة للكلاس. هنوضح في المثال التالي كيفية التعامل مع الستاتيك والنون
static بكل بساطة. في المثال الموجود أمامنا طبعا اسم المثال circle with static members .java، هذا اسم الملف. طبعا هنا زي ما احنا عارفين دايما بنحكي انه بنعرف كلاس بتكون implementation وكلاس user. كلاس implementation بنعرف فيها الداتا فيلد والكونستراكتور والميثود، وكلاس user هتحتوي على دالة المين وتستخدم عناصر الكلاس implementation. زي ما احنا شايفين public class circle with static members تحتوي على radius من نوع دبل. طبعا radius من نوع دبل non static لأنه فيش عنا keyword static. number of objects من نوع integer طبعا يساوي 0 كقيمة ابتدائية. عدد الأوبجكتس بيكون صفر يعني قبل أن يتم إنشاء أي أوبجكتس. وهنا موضوع keyword static بمعنى إنه هذا static data field أو static variables. نيجي ل circle with static member، هذا constructor اسمه نفس اسم الكلاس ملهوش قيمة مرجعة وذات بارامتر بيعمل initialize. وعارفين إنه هذا الكونستراكتور بيتم استدعائه اوتوماتيكلي عند إنشاء object أو استخدام keyword new، بيتم استدعائه لعمل قيم ابتدائية للداتا فيلد الخاصة بالأوبجكتس. بحكي لي الراديوس 1.0 قيمة ابتدائية، والنمبر اوف اوبجكتس بلس ضيف لي لقيمة النمبر اوف اوبجكتس 1. أيضا يوجد عندنا كونستراكتور آخر circle with static members اسمه نفس اسم الكلاس with one parameter new radius من نوع دبل. طبعا هذا بنبعث له قيمة radius، فهنا هيخلي لي radius تساوي new radius اللي تم إرسالها من خلال بارامتر، وأيضا number of objects plus. أيضا في عنا method get number of objects من integer تحتوي على return number of objects بترجع لي عدد الأوبجكتس أو القيمة المخزنة في number of objects. طبعا هنا تم تعريفها static لأنه الميثود الستاتيك بتم من خلالها استدعاء أو التعامل مع الداتا فيلد static. آخر ميثود موجودة عندنا get area من نوع دبل. طبعا هذه ميثود non static ما دام ما فيش فيها keyword static، معناته return radius في radius في net.by لأنه الداتا فيلد non static، فتعاملنا مع ميثود non static. هذه تعتبر class implementation نفس الكلاس السابقة، بس ضفنا فيها number of objects مثل عدد الأوبجكتس اللي حيتم إنشائها طبعا static، بالإضافة إلى الميثود get number of objects اللي بترجع لعدد القيمة اللي بتمثل عدد الأوبجكتس اللي تم إنشائها، وطبعا حتكون static لأنها حتتعامل مع data field static. الآن الكلاس الثانية اسمها test circle with static member to Java. هذه الكلاس الأخرى طبعا اسمها test معناها كلاس user. هنا حتحتوي على دالة المين ومن خلالها حيتم التعامل مع الكلاس implementation من خلال إنشاء objects والتعامل مع عناصر هذه الكلاس. طبعا هنا بحكي لي public static void main، هنا ممكن عملية implementation تتم. طبعا system.out.println اطبع لي السترنج هذا before creating objects قبل إنشاء الأوبجكتس. بعدين حكى لي system.out.println the number of circle objects is طبع لي السترنج هذا زائد ادمج لي القيمة الراجعة من circle with static members dot number of objects. هنا بتلاحظوا تم استخدام اسم الكلاس مباشرة dot number of objects. هل يجوز قبل إنشاء الأوبجكت؟ طبعا يجوز في حالة واحدة اللي هي إنه number of objects معرفة عنا إنها زي ما احنا لاحظين number of objects معرفة static، وبناء عليه بتكون تابعة للكلاس وليس لأوبجكت خاص، وهي الحالة الوحيدة اللي بظبط استخدم فيها اسم الكلاس مباشرة circle with static member dot number of objects. طبعا تحتوي قيمة 0، فهنا هيطبع لي قيمة 0 إنه عدد الأوبجكت 0.
لكن لو ما كانتش static لا أستطيع أن أستخدم اسم الكلاس مباشرة. لذلك كنا نشرح سابقا math.power، استخدمنا اسم الكلاس مباشرة مع .power، فحكينا ضمنيا انه باور بتكون معرفة داخل الكلاس، هذه الميثود بتكون static لانه هي الحالة الوحيدة اللي بستطيع استخدم فيها اسم الكلاس. لكن ان كانت الميثود non static وجب إنشاء object من الكلاس، ومن خلال هذا الأوبجكت إمكانية استدعاء هذه الميثود زي كلاس سكانر. كلاس سكانر تحتوي على ميثود نون ستاتيك اللي هو ميثود الإدخال زي next integer next float next double. كنا ننشئ input من نوع سكانر هذا الأوبجكت، بعد ذلك نستخدم الانبوت في استدعاء هذه الميثود. الآن لو أجينا حبينا ننشئ object من هذا الكلاس، طبعا هنا اسمه circle with static members اللي هو الكلاس السابقة، لكن ممكن احنا بكل بساطة ننشئ object اللي هو C1 من نوع circle with static. تمام. C1 من نوع circle with static. طبعا أنا للتبسيط حسميها circle لأنه الاسم كبير. هذه معناها إنه هينشئ لي هنا خلية، هذه الخلية اسمها C1 في البداية بتأشر على null زي ما حكينا سابقا. بعد ذلك اللي يساوي new circle with static member، هذا معناته احجز لي في الذاكرة، احجز لي في الذاكرة خلية اللي هي object C1 من نوع circle. طبعا راح اختصر circle هنا بتمثل لي اللي هي circle with static members بس للاختصار circle. وطبعا زي ما حكينا نفترض عنوانه 100 وهيتخزن فيه هذا اللي هو الداتا فيلد. لو احنا لاحظنا هنا الداتا فيلد الموجودة اللي هو عندنا الراديوس نفترض هذا الخلية موجودة في الذاكرة radius. والداتا فيلد الآخر اللي هو number of objects أيضا هختصرها. تمام. بعد ذلك هذا المكان في الذاكرة، بعد ما عملية نيو أنشأ لي الأوبجكت وضاف فيه داتا فيلد، قلنا حيروح يستدعي الكونستراكتور زي ما احنا شايفين. طبعا احنا عملنا نيو سيركل وذ ستاتيك ممبر اللي هو استدعى الكونستراكتور، لأنه عملية الاستدعاء عند الإنشاء استدعى الكونستراكتور عشان عملية الانيشالايز إضافة قيم ابتدائية للداتا فيلد. هيستدعى الكونستراكتور وذات باراميتر، هيروح يستدعى الكونستراكتور وذات باراميتر الموجود أمامنا في هذا الكلاس. خلي لي الريد تساوي 1.0، فهذا هتحتوي على 1.0. بعد ذلك number of objects plus. طبعا number of objects في الأساس كانت 0، بعدين نزود لي إياها 1 فبتصير عندنا 1. بعد ما خلص من استدعاء الكونستراكتور، طبعا النيو زي ما حكينا هنا النيو هترجع لي العنوان اللي تم حجزه للأوبجكت في الذاكرة اللي هو 100، هترجعه لمين؟ لC1. أصبحت C1 تحتوي على 100، يعني هيروح النال وتصير تأشر على هذا الأوبجكت.
بعد ذلك system.out.println اطبع لي هذه الجملة after creating C1. بعد ذلك system.out.println اطبع لي C1 للراديوس بلس C1.radius. هنا حتطبع لي اللي هو قيمة C1.radius حتطبع لي 1.0 زي ما احنا شايفين. and number of circle objects هتدمج لي مع هذا السترينج زائد يدمج لي مع C1.number of objects اللي هو قيمة number of objects زي ما احنا شايفين اختصرناها اللي هو قيمة 1. بعد ذلك هنا هينشئ لي كمان object اللي هو C2. فهنا هينشئ لي كمان object. طبعا C2 منه circle with static members اختصرناها لcircle. طبعا هنا هينشئ لي كمان object اسمه C2. طبعا C2 زي قبل عملية النيو زي ما حكينا هيأشر على null. بعد ذلك حكى لي يساوي new circle with static member. هنا نختصرها لcircle للاختصار اللي هو class implementation new circle. new معناته احجز في الذاكرة. تمام. كمان objects. هذا الobjects اسمه C2 من نوع circle with static members بس احنا هنختصرها لcircle. نفترض عنوانه 200. طبعا هنا حيتم تمثيل الداتا فيلد. لو احنا شفنا الداتا فيلد الموجودة عندنا داخل class circle with static اللي هو عندنا الراديوس. هنا حيكون في عندنا الراديوس طبعا الراديوس باي ديفولت بتكون طبعا 0.0 باي ديفولت زي ما احنا عارفين الداتا فيلد بتكون 0.0 قبل عملية الانيشرايز. ايضا بتمثل النمبر اوف اوبجكتس لانه في عندنا 2 داتا فيلد number of objects. بدي اختصرها عشان النمبر اوف اوبجكتس هذا الداتا فيلد عبارة عن static. فحتكون نفس الخلية مشتركة ما بين التو اوبجكتس. لكن النون ستاتيك بكون الراديوس له خلية مستقلة في الذاكرة والراديوس في الاوبجكت الثاني حيكون له خلية مستقلة. لكن النمبر اوف اوبجكتس عشانهم ستاتيك فحيكون عبارة عن خلية مشتركة لجميع الاوبجكتس. بعد ذلك بعد ما حجزنا هنا بحكي لي يساوي new circle with static member 5. يعني روح استدعي الكونستراكتور with parameter. نيجي للكلاس هي عندنا الكونستراكتور with parameter هياخد قيمة 5 ويعطيها للنيو radius. بعد ذلك هيقوم بعملية الانيشالايز. radius تساوي نيو radius اللي هي قيمة 5. هنا طبعا عندنا قيمة 5 حتصير هنا بدل 5.0. بعد ذلك number of objects زيدها 1. كانت 1 صارت 2 لأنه هي خلية مشتركة لجميع الأوبجكتس. بعد ما استدعينا الكونستراكتور طبعا نرجع لمكان الإنشاء. طبعا النيو حترجع لي العنوان اللي هو 200 إلى C2 فحتصير C2 تحتوي على 200. طبعا هنا هتلغي النال وتصير C2 تأشر على هذا الأوبجكت. الآن بحكي لي C1.radius. وين C1؟ هاي يعني C1.radius تساوي 9. هيغير قيمة radius بدل 1 تصير تحتوي على 9.0. طبعا لأنها من نوع طاقة. بعد ذلك بحكي لي system.out.print after creating C2 and modifying C1. يعني بعد عملية إنشاء C2 والتعديل على C1 اطبع لي التالي. اطبع لي C1 radius اللي هو C1.radius. C1.radius هيطبع لي طبعا 9.
بعد ذلك حكى لي C1 دوت number of objects هيطبع لي 2. لاحظتوا انه انا انشأت object من C2، التغير اللي صار على number of objects صار ساري المفعول على C1 لانه هذه خلية مشتركة لجميع الاوبجكتس، انا اطبع له هيطبع لي 2. بعد ذلك حكينا له اطبع لي C2 دوت radius هيطبع لي طبعا 5، و C2 دوت number of objects هيطبع لي 2. ولو انشأنا كمان object ثالث طبعا قيمة الراديوس هتكون خاصة به، لكن number of objects هتصير 3. طبعا هتكون للأوبجكت الأول والثاني والثالث بكل بساطة. فبتلاحظوا انه الستاتيك داتا فيلد هي عبارة عن خلية مشتركة لجميع الاوبجكتس، لذلك ممكن نستخدم اسم الكلاس في عملية التعامل مع هذه الداتا فيلد او الميثود. بمعنى لو انا حبيت انشأ كمان اوبجكت ثالث كان اسمه C3، تمام، في C3 بعد ما انشأت هذا الاوبجكت نفترض C3 نفس الطريقة السابقة، نوع سيركل، نفترض عنوانه 300. طبعا C3 كانت في الأول بتأشر على null. بعد ذلك C3 حمثل الراديوس، حيكون مدام هنا static هتكون ايه خاصة في هذا الأوبجكت، نفترض انه يحتوي على قيمة انشأنا وارسلنا راديوس قيمته 10، تكون خلية خاصة لهذا الأوبجكت، لكن النمبر of object هيتم استدعائها وهتكون نفس الخلية، هيزود لنمبر of objects 1، هتصير هذا قيمتها 3. فهتصير لو اجينا حكينا له اطبع لي C1 دوت number of objects هتلاحظوا انها 3، C2 دوت number of objects هتلاقوها 3، و C3 دوت number of objects هتجدوها 3. ولو انشأنا كمان object رابع طبعا هنا هترجع زي ما احنا عارفين للنيو للعنوان، هتصير C3 اتأشر عليه. ولو انشأنا كمان object رابع هتصير النمبر اوف اوبجكتس، انا في كل مرة ازود لي النمبر اوف اوبجكتس 1 عند سيلر كونستراكتور هتصير 4، هتصير في كل الاوبجكتس قيمتها 4 وهكذا، لانها عبارة عن خلية مشتركة لجميع الاوبجكتس. الان بتلاحظوا انه ممكن انا استدعي الستاتيك سواء باسم الكلاس زي ما احنا شايفين في المثال باسم الكلاس، او ممكن استدعي النمبر اوف اوبجكت باسم الاوبجكت، يعني الداتا فيلد الستاتيك او الميثود الستاتيك ممكن استدعيها باسم الكلاس مباشرة او باسم الاوبجكت، لكن النون ستاتيك يجب استدعائها من خلال الاوبجكت. طيب مين الافضل عندما أقوم بالتعامل مع الستاتيك داتا فيلد، أستخدم اسم الكلاس ولا اسم الأوبجكت؟ طبعا الأفضل إني أستخدم اسم الكلاس لأنه بتسهل على اليوزر عندما يقرأ الكود ويرى أنه تم اللي هو التعامل مع الداتا فيلد من خلال اسم الكلاس، بفهم أنه هذه الداتا فيلد أو هذه الميثود هي عبارة عن ستاتيك ميثود بكل بساطة. طبعا نقطة أخرى إنه الميثود الانستنس أو الميثود النون ستاتيك تستطيع تستدعي أو نتعامل مع الداتا فيلد الستاتيك والنون ستاتيك، وتتعامل مع الميثود الستاتيك والنون ستاتيك، لكن الميثود الستاتيك بتتعامل فقط مع الداتا فيلد ستاتيك والميثود ستاتيك فقط. لذلك عندما قمنا في شابتر الميثود
عندما قمنا التعامل واستدعاء الميثود من خلال دالة المين، ولأن دالة المين static فقمنا بتعريف كل الميثود إنها static، لأنه لو كانت non static لا تستطيع التعامل معها. نأتي الآن لموضوع آخر. قبل ما أبدأ في هذا الموضوع، في موضوع الستاتيك، الآن الكونستانت يفضل إني أعرفه بستاتيك. ما هو السبب؟ لأنه لو أنا قمت بعدم تعريف الكونستانت إنه ستاتيك، هيتم إنشاء خلية مستقلة لكل objects تحتوي على نفس القيمة، ولكن عند استخدام كيورد static هيتم إنشاء خلية واحدة فقط لكل الأوبجكتس، ولذلك بوفر علي في عملية حجز الذاكرة. هذه الملاحظة الأخيرة. نأتي لموضوع جديد، visibility modifier and accessor major methods. الآن عملية رؤية الداتا فيلد والميثود والوصول لإلها. هنا بحكي لي في عنا keyword تستخدم للداتا فيلد والميثود. في عنا حاجة اسمها default، وفي عنا حاجة اسمها the class variable or method can be accessed by any class in the same package. هنا بحكي لي by default. طبعا الديفولت إذا أنا ما كتبتش ولا modifier، بمعنى لم أضع للداتا فيلد أو الميثود لا public ولا private، خليتها فارغة بدون public و private، بنسميها default بمعنى package يعني إمكانية رؤية هذه الداتا فيلد والميثود داخل الكلاس وداخل نفسها وداخل الكلاس الأخرى الموجودة في نفس الباكج. نيجي البابليك لو أنا وضعت public قبل الداتا فيلد أو قبل الميثود أو قبل الكلاس، فهنا بحكي لي the class data or method class اللي هي يتم إضافة public ككيورد لاسم الكلاس، نقول public class، أو للداتا فيلد مثلا public radius أو public number of objects وهكذا، أو للميثود أجي أحكي public get area أو get radius وهكذا is visible to any class in any package. هنا بتكون إذا تم وضع public لاسم الكلاس أو الداتا فيلد أو الميثود، هنا بتكون مرئية لجميع الكلاس، سواء الكلاس نفسها اللي معرف فيها الداتا فيلد والميثود public، أو ممكن يتم التعامل مع عناصر هذه الكلاس داخل كلاس أخرى في نفس الباكج أو في كلاس أخرى في باكج آخر، يعني بتكون مرئية للجميع، لذلك يطلق عليها اسم public، بتكون غير مقيدة. البرايفت عكسها تماما. طبعا البرايفت هذا الكيورد يعطى للداتا اللي هي الداتا فيلد يعني اور ميثود فقط، لا يمكن عمل برايفت لاسم الكلاس. البرايفت فقط تعطى للداتا فيلد والميثود. هنا بتصير الداتا فيلد والميثود إذا تم إضافة keyword private can be accessed only by the declaring class، يعني إذا أنا عرفت داخل الكلاس داتا فيلد وميثود برايفت لا يمكن التعامل معهم واستخدامهم إلا داخل الكلاس نفسه، خارج الكلاس لا يمكن الوصول لها، سواء كانت الكلاس الأخرى في نفس الباكج أو في باكج آخر. في هذه الحالة سوف نستخدم اللي هو مفهوم the get and set method are used to read and modify private properties. سوف نستخدم مفهوم اللي هو الجيت والست. get لعملية قراءة الداتا فيد للبرايفت، وست لعملية التعديل على الداتا فيد للبرايفت من كلاسز أخرى، يعني طريقة الوصول غير مباشر لهذه الداتا فيد. الآن في المثال الموجود أمامنا بحكي لي إنه في أمامنا باكج، طبعا حاول أكبرها شوية، في أمامنا باكج، هذا باكج B1 تحتوي على 2 classes زي ما احنا شايفين، كلاس public class C1 و public class C2، وفي عنا باكج 2 تحتوي على 1 class اسمها class C3. الآن في الباكج B1 التي تحتوي على 2 classes C1 و C2 بحكي لي داخل class C1 اللي هي public تحتوي على 3 data field.
انتجر x هذا طبعا public. الواي هذا الداتا فيلد انتجر. هنا ما فيش عندنا كيورد معناته default أو يطلق عليه اسم باكج. وبرايفت والزد طبعا من انتجر برايفت، هذه طبعا انها امكانية رؤيتها داخل الكلاس فقط. ايضا في عندنا ميثود ام واحد public، ام اثنين ما فيش عندنا حاجة لا public ولا برايفت معناته باكج، وام ثلاثة برايفت. نأتي الآن لكلاس C2. طبعا كلاس C2 هذه public موجودة في نفس الباكج B1. داخل الميثود اللي هو void method بحكي لي O من نوع C1. بينفع أعرف متغير من نوع C1 اللي هي الكلاس؟ طبعا بينفع لأنه الكلاس public معناته إمكانية رؤيتها داخل الكلاس نفسه أو في كلاس أخرى في نفس الباكج أو في كلاس أخرى في باكج آخر. أيضا إمكانية الوصول طبعا O طبعا يساوي نيو C1، أنشأنا منها object من كلاس C1. الآن بدي أستدعي أو أتعامل مع الداتا فيلد X. هنا حكى لي O.X. طبعا إمكانية الوصول طبعا نعم، لأنه الإكس public، ما دام public يبقى إمكانية استخدامها في أي مكان غير مقيدة، سواء داخل الكلاس نفسه أو كلاس أخرى في نفس الباكج أو كلاس أخرى في باكج آخر. طيب إمكانية الوصول ل O.Y. طبعا Y هنا معناتها باكج والكلاس C2 موجودة في نفس الباكج يبقى إمكانية الوصول. طيب إمكانية التعامل والوصول للزد O.Z طبعا لا يمكن الوصول لأنه الزد معرفة برايفت معناته بقدر أستخدمها داخل الكلاس C1 فقط، خارج الكلاس لا أستطيع، بتكون restricted مقيدة. نيجي لعملية الاستدعاء بنفس الطريقة. هل نستطيع نستدعي M1 O.M1 الموجودة في كلاس C1؟ طبعا أكيد لأنها public. O.M2 طبعا بستطيع استدعيها لأنها باكج والكلاس C2 موجودة في نفس الباكج. هل بستطيع استدعي O.M3؟ طبعا لا لأنها برايفت معناته بقدرش استدعيها إلا داخل الكلاس فقط. نيجي للباكج B2 تحتوي على كلاس C3 public. قال لي داخل الميثود void method أنشأنا متغير O من نوع C1 يساوي نيو C1. هل بضبط أنشئ وأنشئ أوبجكت من متغير من الكلاس C1؟ نجي ل C1 طبعا ما دامها public يبقى بستطيع أنشئ منها متغير سواء داخل الكلاس نفسه أو كلاس أخرى في نفس الباكج أو في كلاس أخرى في باكج آخر لأنها public unrestricted. طيب بعد ذلك بستطيع أن أصل لل O.X. طبعا بستطيع لأنها public، وبابليك معناته إيه؟ إمكانية استخدامها في أي مكان. طيب هل إمكانية الوصول لل O.Y؟ طبعا O.Y هنا باكج معناته لازم بستطيع إني أستخدمها داخل الكلاس نفسه الباكج أو في كلاس أخرى في نفس الباكج، لكن في كلاس أخرى في باكج آخر طبعا cannot access. طيب هل إمكانية الوصول للزد O.Z؟ طبعا أكيد لا لأنها برايفت معناته إن أنا بقدر أستخدم الزد داخل كلاس C1 فقط. نيجي لاستدعاء الدوال O.M1. هل بستطيع استدعي M1؟ طبعا نعم لأنها M1 public. هل بستطيع استدعي M2؟ طبعا لا لأنه M2 باكج وكلاس C3 موجودة في باكج آخر. هل بستطيع استدعي M3 أو M3؟ طبعا لا لأنها برايفت بكل بساطة. نيجي ل في المثال الآخر باكج B1 تحتوي على 2 كلاس C1 و C2. طبعا كلاس C1 هذه تعتبر باكج، ما دام فيش عنا لا public يبقى بتكون باكج وما بظبطش احط لها برايفت. وكلاس C2 معرفة public. بحكي لي داخل كلاس C2 بينفع أصل كان access C1؟ طبعا أكيد لأنه C1 باكج و C2 موجودة في نفس الباكج اللي هو B1. طيب في عنا باكج آخر B2 يحتوي على كلاس C3. بقول لي هل بستطيع أن أصل ل C1؟ أكيد لا لأنه C1 معرفة باكج. لما نضيف هنا كيورد حكينا باي ديفولت هي باكج و C3 موجودة في باكج يبقى cannot access. طب هل بستطيع الوصول ل C2؟ طبعا أكيد بستطيع الوصول ل C2 لأنه C2 معرفة public، يعني إمكانية الوصول لها في نفس الكلاس أو في كلاس أخرى في نفس الباكج أو في كلاس أخرى في باكج آخر.
خلاصة الكلام اللي احنا حكيناه بحكي لي the private modifier restricts access to within a class. بمعنى ال private إذا عرفنا data field أو مثل private بستطيع إن أستخدمها إلا داخل الكلاس نفسه. بمعنى هي أن private integer z، يعني z لو أنا بدي أقول له اطبع لي z system.out.print z بس داخل الكلاس c، خارج الكلاس لا أستطيع. والميثود M3 لا أستطيع أستدعيها إلا داخل كلاس C1، خارج الكلاس لا يمكن. لكن the default modifier restricts access to within a package. الديفولت يعني ما فيش فيها modifier، لا هي public ولا private، بتكون by default package زي عنا integer y. بستطيع أستخدمها داخل الكلاس نفسه اللي هي معرفة بداخله أو في كلاس أخرى موجودة في نفس الباكج فقط. لكن public modifier enable unrestricted access، يعني غير مقيد الوصول. بمعنى البابليك بكون ظاهر لكل الكلاسز. بمعنى لما انا عرفت public integer x بستطيع استخدمها داخل الكلاس نفسها وداخل كلاس C2 يعني كلاس اخرى موجودة في نفس الباكج، وداخل ايضا كلاس C3 اللي هي كلاس اخرى موجودة في باكج اخر لانها public. طبعا هنا ملاحظة بحكي لي an object cannot access its private member as shown in B. It is okay however if the object is declared in its own class as shown A. هنا بحكي لي لو أنا عندي class F ومعرف فيه متغير من نوع بوليان x من نوع بوليان طبعا برايفت، ما دام برايفت بقدرش استخدمه داخل الكلاس نفسه. وهنا بكل بساطة حكيت له public static void main f من نوع f يساوي نيو f، انشأنا object من نفس الكلاس وجيت حكيت له f.x. هل بستطيع الوصول له؟ طبعا اكيد لانه داخل الكلاس. واجيت في عنا ايضا ميثود اسمها convert، الكونفيرت ايضا برايفت، واجيت قلت له f.convert. بستطيع استدعيها؟ طبعا بستطيع استدعيها. لكن في كلاس اخرى مثلا عندنا public class test اجيت حكيت له عرفت f من نوع فو، هنا مش فو هنا f بس بالغلط الدبل او هذه بتحذفوها. f من نوع f يساوي نيو f يعني انشأنا object من كلاس f كلاس اخرى. بعدين جيت حكيت له f.x. طبعا هنا حيدينا ايرور و f.convert ايرور لانه الاكس والconvert معرفات برايفت ما بستطيعش استدعيهم من كلاس اخرى. ايضا في نقطة وملاحظة مهمة هنا انه بتلاحظوا انه الاكس نون ستاتيك ودالة المين ستاتيك، لكن استطعنا انه نستدعي الاكس. وهذه الميزة انا يعني حكيت عنها سابقا انه في طريقة انه بستطيع الميثود الستاتيك تستطيع انها تتعامل مع الداتا فيلد والميثود النون ستاتيك ولكن عن طريق الاوبجكتس. بمعنى هنا لو اجيت اطبع الاكس مباشرة او كونفيرت مباشرة هيدينا ايرور. ليش؟ لانه الاكس والكونفيرت نون ستاتيك. لكن كيف ممكن استطيع الوصول لهم؟ من خلال الاوبجكت. بمعنى هنا انشأنا اوبجكت اف من نوع اف يساوي نيو اف وبعد ذلك استخدمنا f.x و f.convert. فهذه طريقة بنستخدمها لامكانية الوصول انه الميثود الستاتيك تستطيع الوصول للداتا فيلد والميثود نون ستاتيك. لكن بشكل مباشر هنا حيدينا ايرور حسب المفهوم اللي حكيناه عن الستاتيك انه الميثود الستاتيك لا تتعامل الا مع داتا فيلد ستاتيك وميثود ستاتيك. طبعا هيك يعطيكم العافية على حسن الاستماع وإن شاء الله بنشوفكم في المحاضرات القادمة ويعطيكم العافية.